السلام الخوت، صافا ترونكيل كلشي مزيان بخير. قول لي بصحة نضاوي على خليتهم مع هاد الشميشة كيجوني مزيان، جوني كبار شوية اون بلوس غاليين، ساوين شي 5000 ريال كتار كاع 6000 ريال. تقداهم من السويقة في المغرب تقداهم ب20 درهم 40 درهم كاع. بون نحيدهم ولا منحيدهمش؟ نخليهم، يلا نخليهم الدراري واخا غلط. سوا الدراري نبارطاجي معكم واحد اللعيبة مهمة جدا جربتها. جربتها وصدقات ليا. بون واحد القضيه المهم تيقول لك الا بغيتي تتعلم شي حاجه وتولي فيها فريمون متمكن منها وتولي فريمون كومون دير سخره فيها ولا تولي شي حاجه تولي زعما دماغ فيها، خصك 10000 ساعه. هاد القضيه كتعكزك باغ اكزومبل باش تتعلم جيتار ولا تتعلم شي حاجه، تتعلم باغ اكزومبل تولي واعر في شي تكنولوجي، خصك تضرب 10000 ساعه باش تولي فريمون دماغ فيها، تولي اكسبير ديال بصح. واحد اليامات كنت تندور في هذوك اللعيبه تاع تيدكس او في يوتيوب، ولقيت واحد خونا تيقول لك كيفاش تعلم اي حاجه في 20 ساعه. وقلت مع راسي وي بون القضيه بحال تكون انتريسونت، دونك مشيت. هادشي فين عاد المهم فين عاد بديت تنخدم بحال هكا تلقى راسي باغ اكزومبل كنت تكون في ميسيون تنبدا اون ميسيون تلقى دي تكنولوجي جداد، باغ اكزومبل تلقاهم خدامين بي جي ادمين، باغ اكزومبل شي سيرفور ويب جديد ما تنعرفش اللي قبل شي با كلاس فيش ولا طونكات ولا تروك كوم سا. بون باغ اكزومبل طونكات كنت نعرف ندير لي ستارت ديبلوي داكشي العادي، ولكن تلقى راسك ماشي متمكن منه فريمون. كتلقى راسك اون فوا شي واحد يجي يهضر معاك فيه كتلقى راسك ما فريمون ما عارفش فيه شي حاجه. دونك قلت ندير واحد القضيه، قلت انا ما باغيش نولي اكسبير باغ اكزومبل في طونكات ولا اكسبير في بي اس كيو ال ولا في اللونغاج باش ولا شي حاجه بحال هكا، ولا في لي كوموند لينكس ولا شي حاجه بحال هكا. قلت غنبقى ندير واحد القضيه باغ اكزومبل غادي نشد واحد 20 ساعه وغنعطيها لطونكات نشوف كيفاش نقرا الدوكيومونطاسيون تاعو وندير دي ترافو براتيك عليه. وفريمون لاحظت اون فوا كدوز غير 4 5 السوايع كتبدا تطور في داك النيفو، اما توصل 20 ساعه فريمون راه كتشدو. وكيولي باغ اكزومبل شي واحد يهضر معاك اللي عنده باغ اكزومبل اون اكسبيريونس ديال 10 ولا شي حاجه بحال هكا، واخا هو ديفلوبور بحالو كتلقى راسك صافا راسك عامر، ماشي غير كتعرف دير ستارت شات داون ولا باغ اكزومبل في لونغاج باش ولا في دوطخ تكنولوجي. دونك انا اش قلت باغ اكزومبل قلت دابا انا كنعرف الجافا، كنت المهم فين كنت بديت تنقول تنعرف الجافا، ولكن ما تنعرفش باغ اكزومبل ما تنعرفش بزاف طونكات، ما تنعرفش بزاف في بليتو ديك الوقيته كان سكرام، تنسمع سكرام بحال هكا نقول شنو هو سكرام فريمون، تنقول واي سي لا جيستيون دو بروجي، ولكن شنو هو سكرام دونك مناش تيتكون هادي. دونك وليت تنعطيك كل حاجه تندير. درت المهم دخلت وليت ندير درت باغ اكزومبل سكرام طونكات كان عاوتاني كان لونغاج باش، كان خديت واحد 4 ولا 5 حوايج بحال هكا وليت تندير لهم واحد لاباغ كل نهار كنخدم فيهم ساعه. ودازت ديك 6 شهور 7 شهور بقيت راسي وصلت في كل تكنولوجي. حتى رياكت مكنتش نعرف ليها بزاف، رياكت تعلمت لها بحال هكا الرياكت. واحد الوقيته وصلت ديك 15 16 ساعه 17 ساعه لقاني المهم راسي عمر شويه. وواحد الوقيته شنو بحال طونكات قلت صافي بارك عليا هادشي اللي عارفو فيه، دونك كنحاول. وبحال دابا التكنولوجي كنت انتريسي برياكت، دونك كنت غنكمل فيها 100 ساعه 100 ساعه باش 100 ساعه فريمون تولي توصل لشي حوايج فريمون معمقين. دونك هاد القضيه مهمه، شي حوايج ما محتاجينش ندوزو فيهم بزاف الوقت، محتاجينش ندوزو فيهم 10000 ساعه باش نوليو فيهم اكسبير، ولكن محتاجين غير واحد شويه اللي غينفعنا في كالكو سيتوياسيون. دونك الدراري هاد اللعيبه طبقوها وردوا عليا راها مزيانه بزاف. دونك الدراري عجبكم الكونتوني حطوا لي الجمجيمات وتابوناو، والى اللقاء. بيس دراري تهلاو.